شحال نقصتي من كيلو؟ نشوفوا راه نقصتي déjà 45 كيلو في 6 شهور. ما قادرش نصدق. شوف، نقصت بزاف، حتى الحوايج ولات ما كتجيش عليا، وليت بحال شي ديفا. ولكن مازال ما كافيش، خاصني نوصل اكثر من هكا. سلام، شكون نتي؟ واش ما بقيتيش عاقل عليا؟ انا هي ال ex ديالك اللي ضيعتي. سالينا التمرين يا قلبي، نمشيو للدار نطيب لك حاجة بنينه بزاف. يلا بينا، راه جيعان بزاف دابا. بصح من بعد كاع داك الشيء اللي درت، غير قال لي تبدلتي، والخايب هو حتى ما عرفنيش، وحنا عشنا مع بعضياتنا 2 سنين. واش بيك يا قلبي؟ بان ليا فيك ماشي مزيان، وقع شي حاجة اليوم؟ لا لا، والو، غير كنت شوية سارح. كيبان عليهم متفاهمين مزيان، هو باين عليه فرحان معاها. واش خاصني ندخل؟ علاش كنحس براسي غريبه، بحال شي حاجة ناقصاني؟ كنظن القصة مازال ما سالاتش. تابعونا وديروا like باش تشوفوا الجزء الرابع.